السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم راح ندير لكم فطور خفيف ظريف، فطور صيفي ما يتطلبش بزاف. يتطلب الدجاج هنايا، البيض، طماطم، الليم، الفلفل. لازم نقسلوه مليح مليح، نديرو له الخل. تراكم معاه البكتيريا في هذا الصيف، وخصوصا في الصيف لازم نقسلوه مليح وكثروا له الملح. ونعطي لك تدبيره، الدجاج كي تشريه اذا راكي ديري فيه ضربه واحدة في قدا ولا في ثم تقسليه وتنقيه زين زين وديروا له الليم وطيبيه. بصح اذا وليتي تقسميه بين العشاء والغداء، هذاك اللي تقسميه ما تقسيهش، هذاك الماء يدير لك البكتيريا في الدجاج. خليه على طبيعته، دسيه في الثلاجة. كي تحبي ديري عشاء اقسليه. ورانا في الصيف وتراكم البكتيريا في الدجاج. الدجاج رحيته بعد اللي غسلته، الخردل، الثوم، الملح، الكمون، الهريسه، فلفل عكري، القزبر مرحي، كل شيء نديروه مع بعض. باه الفيديو ما يجيش طويل. وهنايا درت زوج حبات تاع بطاطا مكربجه عصرتهم من الماء. وهنا كتزيين طماطم، وراح نقطع الفلفله حلوة. درت زوج مغارف تاع الزيت ومغرف تاع الزبدة، ونقلي الدجاج. ندير نص حبه تاع الليم. نقلي الدجاج مليح ونقص عليه النار باه يطيب لي مليح. الدجاج يولي ني راه كارثة، تاكلوه نص طياب وتاكلوه، راه فيه البكتيريا وراه السخانه. لازم الدجاج يطيب مليح مليح. راني درت له مغرف تاع زبدة باه يجيني بنين، ونخليه يطيب. ديروا لها عصره تاع ليم ما تكحلش، وعصروها من الماء. بعد اللي قليت البطاطا درتها في الكسكاس تاع الفرن الزيت. راني قليت الفلفل، قليت البطاطا، ومن بعد نضيف عليها الدجاج. ونخلط ونضيف عليها الفلفل، فلفل اختياري، تحبي ديريه تحبي ما ديريش. وندير البيض، ندير ثلاث كيما تحبي، ديري 3 4 5 كيما تحبي سيدتي العزيزة. انا نعطيك افكار وانت حره. اذا جاوك ضيوف الغفلة تقدري ديريها لهم، اكله صيفية ما شاء الله. طيب خاطر راني دايرة البيض فيها، ومن بعد تحبي ديريها الفرماج تحبي ما ديري. انا نحب ندير الفرماج، ولادي يحبوا الفرماج.